They knocked down in every aspect of life. You're going to fall flat on your face. You're going to be criticized when you come out into the arena called life. You're going to feel awkward and stupid and dumb sometimes. But it's okay. It goes with the territory. You got to get messed up sometime. You got to get dirty. You got to get your feelings hurt. You got to get disappointed. You got to get told no. You're going to ask somebody for some money. He going to tell you no. That's just dirt. See, you get tripped out because you got dirt on you. But you need dirt on you to develop. Because dirt ain't just dirt. Dirt is fertilizer. Dirt is nutrients. Dirt gives you the strength for your seed to push through. See, you gotta have dirt on you to push through something. Everything you see that's False beautiful start, starts out 5-yard as a penalty. seed. But that seed got to get dirt on it. See, you get mad when haters come your way. You get mad because you get a setback to it. That's just dirt. يعني واحد الحلاوه تعني تكتشف بلاد بالرياضه. كيفاش درنا footing اليوم اخي مهدي وصل دورنا كاع لهنا سان فرانسيسكو، تكتشف سان فرانسيسكو و même راك دير في الرياضه. صباح الخير عليكم، اصبحنا واصبح الملك لله. نقول لكم على درنا الرياضه. انا واحد الاكله رانا معروضين عليها ما نقولها لكمش، اكله جزائريه، قولوها لي في الكومنتات، واللي شاف انستغرام تاع مهدي راح يعرفها، راح يعرفها. لكن هذه الاكله واش هي؟ درنا sport باش نحرقوا شويه les calories باش ندخلوا روح يا الريديم، روح سليم. هذه في الجزائر كي تروح تضيف عند واحد تديلو الياغورت والتشينو، وانا شو لازم تديلو الورد. Hey, what's up guys? صادق، السلام عليكم. هذا هو صادق الشخشاوي. السلام عليكم. رانا في البيت تاع الصادق واللي راح نوجدوا لكم اكله normalement عرفتم التحضيرات شنو هي، اللي هي هنا كملنا الشخشوخه، درنا la pâte ودرنا la sauce راهي واجده. دوكا مازالتنا نمرقوها باش يكون في علمكم باللي الشخشوخه كاين بزاف des régions، و chaque région كيفاش يديروا الشخشوخه تاعهم. هاد الشخشوخه تاع بني مسيل، هذه الشخشوخه تاع مسيله. اذا كيفاش يديروا بني مسيل؟ يطيبوها في la sauce ويداويوها ويديروا اللحم ويخليوها يطيب. كي يطيب كلش يبداو يمرقوا فيها، يبداو يزيدوا لها الماء بالعقل، ولازم toujours تبقى خاطره. تما ماشي كيما المفرمسه ولا الشخشوخه تاع الظفر، لازم toujours تبقى شويه حمراء وشويه حاره وخطره. اذا رانا نمرقوا فيها. راح تقرينا جانا. واش راح تقرينا جانا؟ What you gonna teach me? Elsa. ها؟ Elsa. Elsa? Okay, show me. هنا راح توريني كيفاش يصنعوا snowman. Oh, I think I found something. A snowman. راني مع محمد توكس، يعني هذا الانسان يعني كنجم تقول يعني ال future تاع الجيريا. راح نحط لكم الانستغرام تاعه. يعني انسان برغم صغر سنه الا انه انا يحفزني شخصيا، الله اللي يحفزني شخصيا. راح نحط لكم الانستغرام تاعه، روحوا شوفوا، vraiment بصح يستاهل الدعم، يستحق الدعم. وحكموا، روحوا شوفوا الانستغرام تاعه وحكموا بنفوسكم. يعني انسان يعني والله طفل ما شاء الله ما شاء الله. Okay محمد توكس، see you. Thank you for the call. Thank you, bye. باش تعرف الموسيقى الشعبية. ها واو، تهدر عربية، يديك الأوائل. Espagnol و chinois، هما الأوائل. High five، high five. هم. وانت لابس قشه شعبية اخي العزيز. هذا المهرس، هذا يقولوا له المهرس خويا. تاع السبيطة، يا السبيطة. No Champions League خويا العزيز. دير يدي، يديك الاوائل. Voilà, here we go. خرج يديك براحتك. صادق. وراك خرج يديك صاحبي، خرج يديك. وين راني؟ ها الراس، ها هانينا، هانينا. هاي جواد القلب يهودي تاع نيويورك. NY. الشعبية نحن. بوم هبط تحت c'est bon. نعطيها. راكم صوتي هذوك صوتي voilà. اللي خليك هذه داخله مع داخله بالكون صوتي انا بفهم كلش. والفرق ما قدرت عنه والقشابيه. والقشابيه. قلنا الاحساس تاعك بعد 6 شهور في اسيا. ماشي بعد 6 اشهر في اسيا، بعد 6 اشهر وانت تاكل في الروز. بعد 6 شهور صباح وعشيه. ومن بعد تلقى طبسي هكذا قدامك en face ليك. توحشت هذيك الكيكوطه هكا تدور تصفر، توحشت توحشت. توحشت كوكوطه تصفر. والله لا توحشت ناكلو مهدي صاي جعت. قسم معنا الشعور تاعك قبل. والله لا جعت والله. مليح باش تاكل. لازم تستعد مليح. الريحة تعطيك الخبر، الريحة تعطيك الخبر. راني جيعان والله. حارة شوية وجد روحك ماذا بيك. حارة؟ اه. الصادق راه حار الصادق. السلام عليكم. شخشوخه المسيليه هذه ليكن في علم الجميع. بني مسيل هذه. بني مسيل. تاع بني مسيل يا بني مسيل. يلا بصحتكم. السلام عليكم. donc خويا جواد واش حبيت نفهمك؟ انا لا نبغي شناوه فيهم حوايج ملاح وفيهم حوايج ماشي ملاح. الحوايج الملاح اللي يعجبوني انا فيهم عندهم l'éducation مليحة، التربية، عندهم الاولاد تاعهم والله عندهم احترام، عندهم شناوه، عندهم شوية شغل التقاليد تاعنا. ما نقدرش نقول لك التقاليد تاعنا كيف كيف، mais عندهم شوية تاعنا شغل. هما الصغير يحترم، لازم الصغير يحترم الكبير. mais هنا في امريكا الصغير ولا الكبير عادي، حرية النفس. يقولوا انت ما تهدرش معايا، don't touch me. والله واسمو بلاش كبير عليه يقولوا don't touch me ويقولوا كلام زايد. بصح شنو ما يقدرش يقولوا don't touch me ولا مع احترام، فهمت؟ يقول لك باحترام، يقول لك يعني الناس هنا تعرف واش راهي، فهمت؟ بصح انا لا بغيت شنو، ولا بغيت بناتي يقراو عند شنو، عشان انايا شفت باللي عندهم l'éducation مليحة. في بنتي الاولى كي جبتها جيت ما نعرفش انايا، جيت ما انا على باليش كيفاش خلاص، لا شنوي لا هندي لا والو. وشو كي بدات بنتي تقرا وبديت نروح ولاو يشاركوني معاهم ونقعد معاهم بالسوايع. نقعد مع بنتي كانت صغيرة ماهيش باغية، ما تحبش تقعد بزاف، ماهيش موالفه هكذا. كنت نقعد معاها انايا ونشوفهم كيفاه يخدموا، ونشوف كيفاه يطوروا الاولاد، ونشوفهم كيفاه يسكنوا الاولاد، ونشوف كيف يعطيو حرية التعبير، فهمت؟ يعطيو حرية التعبير. مثلا حنا في المدارس تاعنا حنا في الجزائر تكبر مد ابسط او جا المدير ما تصبكش ما تغنيش، او جا المدير قيام جلوس، فهمت؟ جا المدير لازم تقوم، فهمت؟ يعلمك فهمت؟ يعلمك الحوايج. I agree with you والله. صح ولا لا؟ يعلمك حوايج وانت صغير. صح. وانت صغير كانه ينحي لك الشخصية نتاعك، يغتصب لك الشخصية نتاعك، تكبر بلا ديك الشخصية شوية. بصح بنتي تجي ليا عندها حاجة تجي تقولها لي عادي. صح. خاطركش مع انساتها تقولها عادي، تقولها انساتي انا ما فهمتش هذه. انساتي that's right. قريوش هو. مانيش نسكر والله نزكي، بصح والله العظيم غير قريوش هو. مرتي اللي دارته هو، بصح والله غير قريوش حقيقة. والله يعني ماشي قد الماكلة قد ما هذاك الجو العائلي، حسيت روحي راني في عائلتي والله. الحمد لله يا بارك الله فيك، الله يحفظك صادق، جزاك الله خيرا. السلام عليكم، ونتلاقوا غدوه كاين ثاني باذن الله اكل واحد اخر، كاين اكل واحد اخر، كاين كل شيء، ربي يقومها نعمه ان شاء الله. امين امين، الله يحفظك. صحة صادق. bon غدا ثاني عندنا لمه، والله يعني واحد الاشياء بالك يبانوا لكم normal، لكن حنا هكا في الغربة هكا تروح عند عائلة تتلم هكا تهضروا، حاجة تفرق بزاف، يعني تخرجك من هذاك الريجيم تاع الخدمة تاع stress. واحد من الناس اللي مهتم بهاد الصوالح ويلم الناس هو المسافر، والله دائما يدير لمات، وغدوه راح يدير لمه للجزائريين، فنتلاقوا غدا ان شاء الله. احنا راح نريحوا. سلام. شوفوا ال line شحال راهي. غنديروا ال line باش نشرو يعني الاغراض تاعنا اللي راح نطيبوا اليوم، ومهدي راه محضر لكم واحد الاكلة شغل اكله جزائرية شعبية مشهورة وعرض كاع les Algériens، وهذه حاجة والله لا تفرح انه انسان يلقي بالجزائريين وبالجزائريين في الغربة، يعني حاجة تسوى غالي بزاف. فماذا بينا احنا الجزائريين هكا في اي بلد، يعني في اي بلد في الخارج، يديروا community صغيرة ليهم ويكونوا شغل متضامنين، شغل لحمه واحده، واحد يخص حاجة كاع يعاونوه. فانا نعرف يعني اليمنيين هنايا، وعلى حسب ما سمعت وسمعت شحال من شخص، انه اليمنيين لما يجي يمني هنا لامريكا يعني يكونوا déjà وجدوا له دار، déjà وجدوا له عمل، déjà وجدوا له كل شيء. يعني كي يجي يدخل يخدم direct ويبدا يرد في الدراهم، يعني الاسبوع الاول راه خدام، صاير راه خدام، راه عنده دار. فهذا ماذا بينا احنا ثاني تكون اللحمة بين الجزائريين في كاع الغربه، في كاع الخارج، وهذه حاجة تسوى بزاف والله. المهم رانا نقارعوا، والسلام عليكم. طيب لنا مهدي، الشاب مهدي، راح نديرو كسكس، طعام بربوشه، كل واحد كيفاش يسميه. شوف انا عندي une technique تاع يما، une technique très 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 simple. قبل ما نبدا نطيب ولا ندير كدا، نحكم اللحم، ندير له التاويل تاعو كامل ونحمصو ونخليه شوية. اي شوف، هاي معايا نوريك كيفاش. حنبوك شوفوا اللبن وراهم دايرينه، تحسب شغل مخبر. شوف شوف مخبر تاع كيمياء. مختبر ديكستر العبقري فيه اغرب الاختيار. بزاف شباب، شوف design تاع شباب بزاف. خوتي والله العظيم لا شفت والله، وانا ليقني ننقب ليقني. شوف شكون مازال ما يطيب. بالكاد مازال. راحوا كاع راحوا كاع. واش طارق؟ ايوا زيدوا له شوية صوص. قال لك صادق طارق قال لك كميت واحد هذا يقول والله شكون يشرب البرد؟ بيبري نعم نشرب. وهكا كنا وصلنا الى نهاية ال vlog. شكرا على المتابعة، ما تنساش والطقوس الطقوس، الاشتراك، ال like، ويا ما تنساش تتابعني وتابع تاني المسافر في الصفحة تاعي اللي هو اللي دار هذه اللمة. اللي كان بغيت لكم حاجة في التالية، شفتوا هذيك تاع هاد الام تاعي تعرفها، انه كي يجوا عندنا ضياف شغل هذيك الفرحة تاع كي يروحوا الضياف وتبقى الماكلة، هي واحد الفرحة واحد الشعور. شغل ما كندير بزاف سفيريه، ندير هاد الاشياء اللي نبغيهم وديرهم لنا غير كي يجوا العيد، ديرهم لنا ماشي ما ديرهمناش، لكن كي يجوا الضياف ديرهم بزاف كثر. فراني كيفهم المرقه وهادي ال macédoine تاني، هادي كاع تاعي الدلاع الحمد لله، والسلاطه والمرقاز. نتمنى ال vlog يكون عجبكم، ونتمنى انكم ديتوا المغزى من ال vlog، وهو انه هادو اللمات هادو يساعدوا بزاف نفسيا خاصة في الغربة. يعني والله تشوفوا الفرحة تاعي وتاع الناس اللي جات هنايا والاصدقاء، ودير تعارف جديد، اصدقاء جدد، connection جديدة، معارف جديدة، شغل يفتحوا لك راسك على اشياء ما تكونش على بالك بها، فيعطوك. انا بزاف وروني بزاف اشياء دروك درتها، ابليت على بزاف اشياء، تسمى استفدنا بزاف من بعضنا البعض، وفوتنا وقت شباب، ودروك كل واحد يولي خدمته ويولي stress تاعه ويولي هذاك الجري تاعه. فهادو ملاح، سما انت لازم راك تشوف فيا لا راك في الغربة ولا انت اللي تدي. ماشي decision mentalité، دير المبادره ودير هذه اللمة في دارك. عيط لصحابك اللي تعرفهم، عيط قول les Algériens، حوس عليهم، روحوا تفطروا في رحبه، تعيشوا في رحبه، واحد يعطي الواحد، وهكا نتعاونوا ونصنعوا community. هذه هي الصح في الغربه، لازم تكون عندنا community كيما هنا، كيما تشوفوا كاع الاجناس كاع عندهم community صحيحه، اللي فعلا كي تخصك حاجة ولا تلقى الناس اللي تعاونك، كيما قلت لكم المثال تاع اليمنيين. ويا نشكركم بزاف على المتابعه، سليم.